السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اس في ماروك. دونك معكم عبد العزيز النوحي، ونكملوا سلسلة لي زيكزيرسيس ديالنا في الكور ديال لي بيبتيد بروتين. دونك وصلنا ليكزيرسيس رقم 12. هاد ليكزيرسيس عاوتاني مختلف شويه على لي زيكزيرسيس اللي قبل منه. دونك هاد ليكزيرسيس عطاونا عندنا بليزيور موليكول، بليزيور بيبتيد 1 2 3 4 5 peptides, plutôt 5 molécules. والمطلوب منا قال لك question 1 indiquer les liaisons peptidiques et peptidoïdes et indiquer les acides aminés qui les composent. donc la liaison peptidique راه عرفناها شرحناها ديجا في الكور ديال لي بيبتيد. دونك هي لا ليزون اللي كتكون ما بين دو اسيد اميني، لا ليزون بيبتيدويد او بسودو بيبتيديك. دونك هي لا ليزون اللي كتشبه لا ليزون بيبتيديك، حتى هي كتكون ما بين ان غروبمون سي او اي ان غروبمون ان اش، مي اللي غتكون ما بين ان اسيد اميني و اون اوتر موليكول اللي ماشي اسيد اميني. دونك هذه هي لا ليزون بيبتيدويد. ولا ليزون اميد هي لا ليزون ما بين سي او و ان اش، ما بين دو موليكول شيميك اللي عاديين. دونك نبداو على بركه الله باش نشوفوا لي ليزون بيبتيديك و بيبتيدويد. دونك غنختاروا جوج الالوان. دونك عندنا اللون غنشوفوا اللون الاخضر والاحمر هما اللي باينين. دونك الخضر هما نديرو به لي ليزون بيبتيديك، والاحمر نديرو به لي ليزون بيبتيدويد. ونمشيو على بركه الله باول موليكول، اول بيبتيد هو لو غلوتاسيون. دونك كنشوفو كاع لي ليزون بيبتيديك اللي كاينين. دونك بيبتيديك عندناهم بالخضر. دونك عندنا نجيو نشوفو. دونك هاد لا موليكول هادي عندنا سي اش ان اش 2 سي او اش، سي اش 2 سي او ان اش. دونك بانتنا هنايا واحد سي او ان اش، مي واش هادي ليزون بيبتيديك ولا بيبتيدويد؟ دونك هنايا هادي سيتو ليزون بيبتيدويد. علاش؟ حيت لا ليزون بيبتيديك كتكون ما بين سي او اش و ان اش 2 ديال الكربون الفا. دونك في هاد الحاله عندنا هذا ان اسيد اميني. دونك عندنا هاد الكربون بورت ان غروبمون امين اي ان غروبمون كاربوكسيل، هو سي او اش هو ان اش 2. دونك هذا هو الكربون الفا. دونك لا ليزون بيبتيديك هي اللي تكون ما بين هاد الان اش 2 اي ان سي او اش ديال ان اوتر اسيد اميني، ولا ما بين هاد السي او اش والان اش 2 ديال ان اوتر اسيد اميني. الوغ كو في هاد الحاله هادي هاد لا ليزون ما بين هاد السي او اش اللي كاين في الغاديكال ديال هاد الاسيد اميني. دونك هادي سي ليزون بيبتيدويد، لذلك غادي نرسموها بالاحمر، نعلموها بالاحمر. دونك عندنا سي او ان اش سي اش. دونك هنا كيبدا الاسيد اميني الثاني. دونك ان اش سي اش 2 اس اش سي او ان اش سي اش 2 سي او اش. دونك هادي عندنا هاد لا ليزون هادي واش بيبتيديك ولا بسودو بيبتيديك؟ غنشوفو. دونك عندنا هذا هو الكربون، ها هو راسك فيه ان اش غروبمون امين غروبمون كاربوكسيل والغاديكال ديالو. دونك ها هي بعد هاد البارتي هادي ديال ان اسيد اميني. نشوفو هادي. دونك عندنا هاد الكربون هاد الكربون هاد الان اش. دونك هذا هو الكربون الفا، ها هو السي او اش، ها الان اش 2 ديالو. دونك هادي فريمون سي اون ليزون بيبتيديك، ونرسموها باللون الاخضر. دونك هادي سي اون ليزون بيبتيديك. ونشوفو لي زاسيد اميني كي لي كومبوز. دونك اون ميم طون نشوفو لي زاسيد اميني. الا جينا نشوفو هذا، دونك هذا عندنا سي ان اش 2 سي او اش و اش الاولى و اش في الغاديكال. دونك هذا سي لاسيد اميني غليسين تيري. هنايا عاوتاني عندنا هذا الكربون الفا،
لاصقة فيه ال NH2 لاصقة فيه SOH العاش والغاديكال فيه CH2SH اللي هو لا سيستين. دونك هذا غير تذكير بلا فورمول ديال لي زاسيد اميني. وهذا هاد لوطخ اسيد اميني. دونك عندنا CH COH NH2 CH2 COH. هذا سوا لاسيد اسبارتيك سوا لاسيد غلوتاميك، مبقيتش عارف بالضبط مي على محل. دونك كنشوف جوبونس لاسيد اسبارتيك اسيد غلوتاميك، والله اعلم. المهم تتاكدوا من هذه القضيه هذه. المهم واحد فيهم عنده جوج ديال لي CH2 وواحد عنده غير CH2 وحده. المهم انا مبقيتش عاقل عليه بالضبط حيت بشحال هادي ما خدمش به. المهم على محل واحد فيهم سوا لاسيد اسبارتيك كندير سوا لاسيد اسبارتيك سوا لاسيد غلوتاميك ونتوما تاكدوا. دونك هذا ستابتي اكزرسيس باش ترجعوا لا فورمول وتاكدوا. ندوزو لا موليكول دو بينيسيلين جي. دونك بينيسيلين جي سي ان انتيبيوتيك. ما قلت لكمش هاد الغليطاسيون سي ان بيبتيد لي تري اسونسيال في اون تيرم ديال ميتابوليزم و كيدخل بزاف لا ديتوكسيفيكاسيون ديال لي راديكو ليبر. دونك هاد لو بيبتيد هذا لو تري بيبتيد اللي ترو كونو وعنده دور مهم باش انك يليميني لي راديكو ليبر من لورغانيزم. لي راديكو ليبر بيان سور هما دوك لي موليكول دونجوروز لي كيقدروا يبيرتوربيو لا سيلول ويقدروا يكوزيو لينا دي كونسير لا قدر الله. لا بينيسيلين جي هي واحد لونتيبيوتيك. دونك بينيسيلين راه معروفه، هذا هو اون انتيبيوتيك parmi les antibiotiques de la famille des pénicillines واللي هذه هي لا ستركتور ديالها. ونشوفوا فيها لي ليزون بيبتيديك كي لي ليزون بيبتيدويد. دونك كنبداو ديما من اليسار. دونك عندنا CH2 CONH. دونك هي CONH مي هادي واش ليزون بيبتيديك ولا بيبتيدويد. الا جينا نشوفو السي كربون الفا، المهم نقولوا الكربون الفا اللي لاصق في الكربوكسيل مي ما فيهش NH2. دونك هذا ماشي اسيد اميني. دونك اوتوماتيكمون هذه ستي ليزون بيبتيدويد. دونك لا ليزون اللي كاينه هنايا ستي ليزون بيبتيدويد نديروها بالحمر نزيدو. دونك سي NH CH CO CH N. دونك هي واحد لا ليزون واحده اخرى. مي واش هذا اسيد اميني ولا لا؟ هنايا NH CH COH CH. شنو نقدروا نقولوا هذا واش اسيد اميني ولا لا؟ محل واش. دونك هذا المهم على ما اعتقد هذا ماشي اسيد اميني. ابار الا بغينا نعتبرو هذا ان سي اش 3. الا اعتبرنا هاد سميتو الا اعتبرناه كان ان سي اش 3 هما دو ليزون. الا كانوا هنايا دي اش اش نقدروا نقولوا بلي راه ستان اسيد اميني مي الفورمول ديالهم. دونك هذا ماشي اسيد اميني. المهم على محل نتوما تشاركونا الراي ديالكم في التعليقات. نشوفوا على محل. انا نقول ماشي اسيد اميني. دونك هادي ستي ليزون بيبتيدويد. حيت كون ما كانتش هاد ال لاصقه في هاد سي اش نقدر نزعم ونقول هذا ستان اسيد اميني اللي هو لالانين اللي عنده في الغاديكال سي اش 3. مي كاينه هاد لا ليزون هادي ما نقدرش نحكم. دونك هادي حتى هي ستي ليزون بيبتيدويد.
نشوف واش باقي عندنا شي ليزون واحدة اخرى. كاين هاد الان سي او اش، ما باقي حتى ليزون واحدة اخرى فيها الان سي او سي اس 3. داكوغ، وهذا واش اسيد اميني. هنايا الا جينا نشوفو هذا اللي كيشبه شويه ليزولوسين، ما فيها هاد الاس هادي حتى هي كديرونجي، حيت هنايا كاين كربون، الكربون الفا هو عنده الان اش 2 وعنده السي او اش وعنده الغاديكال اللي فيه سي اش 3 سي اش 3، وديك الاش تسبستيتيات باس، وديك الاس ايطابلات اللي دار كاينه ايطابليسمون ديال واحد لا ليزون هنا. المهم هادشي معقد شويه، ماشي اسيد اميني سينو راه اسيد اميني مي طراو ليه دي موديفيكاسيون من بعد على محل. دونك نشوفوا لي كومبوزي. دونك هنا في هاد الحاله ما عندناش دي اسيد اميني. نقدر نقولوا هنايا اتيتر انديكاتيف يقدر يكون هذا كما قلت لكم، يقدر يكون هذا لالانين بوسيبل طراو له من بعد دي موديفيكاسيون، يعني طراو دي رياكسيون اللي خلاوه ياخذ هاد لافورم باش انه يلصق مع الان هنايا ويلصق مع الاس هنايا. وهذا نقدر نقولوا عليه لا ليزولوسين هنايا، نقدروا نقولوا بلي راه هذا ليزولوسين مي تسبستيتيا بواحد الاس ولا المهم طراولو دي رياكسيون باش يولي في هاد لا فورم هادي. دونك هاد الموليكول هادي تقدر تكون ليزولوسين، والله اعلم. وهذا ماشي اسيد اميني. دونك باش ما يزيدش يطول الفيديو غنزيدو نشوفو لي زوطخ موليكول. دونك عندنا هنايا عاوتاني نبداو من اليسار لاسبارتام. لاسبارتام تا هو واحد الموليكول اللي تري كوني في ستا ايدولكورون، واحد النوع ديال المحليات المصنعة. هذا هو هذا هو ديك داك تقولوا ديك المادة اللي كيديروا في الصودا في المناضة ديال زيرو سكر. اغلبيه كيديروا سوا لاسبارتام سوا دي موليكول بروش لاسبارتام ولا دوطخ ايدولكورون اوتر كو لاسبارتام اللي كيعطيو داك الحلاوه، و ميم طون هذاك الصودا ما كيكونش فيها السكر، يعني من السكر كنقصدو به الجلوكوز، كيعطينا ديك التحليه مي بلا فالور انرجيتيك. دونك كنشوفوا لا كومبوزيسيون ديالو. عندنا NH2 CH2 COH CO. دونك هذا اسيد اميني، هذا لاسيد اسبارتيك، دونك هذا لاسيد غليتاميك. احنا رجعنا بلا اوغوزمون لقينا هادي دونك لاسيد اسبارتيك. راه علاش مسمي لاسبارتام حيت نيت فيه لاسيد اسبارتيك. دونك هذا بعدا هذا لاسيد اسبارتيك. ونشوف واش هذا ستان اسيد اميني. دونك عندنا NH CH COO CH2 فينيل. هذا الفينيل راني. دونك هذه سي ليزون بيبتيديك ونديروها بالخضر. سمحوا لي لا طول الفيديو حيت راه هاد لي زيكزيرسيس ما كنكونش خادمهم اول مره، يعني كيتحطوا
قدامي وتنبدا نخدمو معكم، يعني ما كنكونش داير بحساب ان الفيديو يقدر يطول ولا يقصر على حسب، يعني بحال اللي تنخدمو اون ديريكت وصافي. دونك هذا الفينيلالانين زيرو، هنايا مي جروبمون ميتيل. هذا دونك شنو اخر عندنا؟ تي ار اش تيروتروبين روليزين هرمون. هادي سيت اون هرمون تري كوني. دونك شنو نقدر نقول عليها؟ هاد الهرمون دونك سي اون هرمون هيبوثالاميك، هادشي اللي عارف عليها. هنا سيكريتي بار ليبوثالاموس. لو رول ديالها لو رول ديالها تمثالية صراحة. نقدر الا نقلب عليه من بعد ونحط لكم لو رول ديالها في لي كومونتير ولا في الديسكريبسيون. مي على محل نشوفو حنايا لا ستركتور ديالها كي دايره ومناش مكونه. دونك عندنا سي او ان اس ان اس سي اش 2 سي او ان اش 2. هادي شويه مزعلكه، هذا يمكن هو لا ماشي هذا اللي جاني كيشبه سميتو البرولين، حيت بان لي سيكليك الان اش ديالو لاصق في هاد لو سيكل. من البرولين بان على ما اظن كانت فيه شي دوبليزون في الوسط، فما نعرف. المهم ما علينا. دونك هادي فهذا بان لي ماشي اسيداميني حتى هذا، الله اعلم ماشي اسيداميني. الاسيدامين اللي عندهم هاد السيكل كاين الفينيلالانين، تريبتوفان ما فيهش هاد النويوت غير هكا، فيه هو جوج. والتيروزين تسمحوا لي غادي نخرج من لا فيديو غنطلع على لا ستركتور دي زاسيداميني ونرجع لكم. بس نشوف عندي هنا يمكن بقاو تراجعوا الدروس ديالكم. انا راني شحال هادي ما طلعت على لا ستركتور ديال لي زاسيدامين. هو الكور ديالي انا اللي كتبقى هذا ليستيدين. ليستيدين هو اللي فيها التويتيه هادي. زين نشوفو سي اش 2 سي ان سي او ان اش ان. هذا ليستيدين. التريبتوفان اللي عقلت عليه، والتيروزين عاقل عليه، والفينيلانين. دونك البرولين نشوفو هادي واش برولين. هادي قارنوا لي هادي مع هادي. خاصها تجي بحال هكا. سي اش 2 لا سي هادي لاصقه ديريكت في الان. هاهي السي لاصقه في الان، السي في الان، وهنايا السي وهنا السي وهنا السي. دونك هذا هادي البرولين وقعت لها اوكسيداسيون هنايا. المهم على محل. دونك هنايا سيت ليزون بسودو بيبتيديك، حيت هاد البرولين ما بقاتش برولين حيت وقعت لها لوكسيداسيون. دونك هادي سيت ليزون بسودو بيبتيديك اللي كاينه هنايا. وهذا قلنا هو ليستيدين، وحتى هذا ماشي اسيداميني.
راه باينه الستركتور ديالو. وهذا الهيستidine هيستidine. بقات لنا لا ديرنيير موليكول اللي هي لاسيد ايبوريك. هاد لاسيد ايبوريك شنو فيه؟ دونك كما كيبان سوا نبداو من اليسار. دونك عندنا هنايا فينيل CONH CH2COH. دونك هذا ماشي اسيتاميني، وهذا اسيداميني. هذا الجليسين اللي عنده الاش في الراديكال. دونك هذا جليسين، وهذه سي ليزون بسودو بيبسيديك ولا ليزون بيبتيدويد. وهذا الفينيل لاصق فيه COH. دونك هذا هو لاسيد بنزويك ولا شنو كيتسمى، لاسيد بنزويك. معرفتش، نسيت واش عنده شي سميه اخرى. كنكونوا سالينا ليكزيرسيس ديالنا. كنسمح كنطلب منكم تسمحوا لي الا طولت في الفيديو، راه ما عن غير قصد، ونتمنى تكونوا استفدتوا. المهم هذا ستا بحال اللي تقولوا غابيل باش تعقلوا على لي ستركتور ديال لي زاسيد اميني، و ميم طون تقدروا تعرفوا كيفاش تجبدوا ان اسيد اميني من واحد لا ستركتور كما بغات تكون. دونك كتبقاو تقلبوا غير على هاد فيما تلقاو CONH، فيما تلقاو هذيك لا ليزون هذه كتشوفوا في الجوانب ديالها. دونك كتبداو منها، والكربون اللي لاصق فيها تعتبره هو الكربون الفا. الا كان لاصق فيه ان COH ان كوبمون كاربوكسيل ولا ان CONH، دونك راه كيتوفروا فيه الشروط ديال الاسيدامينين. ديك الساعه كتشوفوا غير الغاديكال واش مطابق لشي غاديكال ديال شي اسيداميني من لي 20 اسيدامينين اللي عارفين. الا كان هو هذاك تبارك الله دونك سي ان اسيداميني، ما كانش هو هذاك راه ماشي اسيداميني. سينو يقدر يكون ان اسيداميني وقع له شي حاجه، شي رياكسيون واحده اخرى باش تبدل. وكتبقاو غاديين، وديما اختاروا اون دي دو كوتي، سواء تبداو من اليمين ولا من اليسار، وتبقاو غادي كديكورتيكيو في لا موليكول تتعرفوها بناش مكونه. وهادشي اللي كاين. لاسيد ايبوريك ما هضرتش عليه. دونك حتى هو سي ان اسيد اميني كيدخل بليتو سي ان بيبتيد ولا اون موليكول اللي كتدخل في لو بروسيسوس ديال الديتوكسيفيكاسيون، كتاليجي لورغانيزم اللي